قناة أفلام جديدة نزلت على النيل سات 301. أهلا بكم مشاهدينا الكرام، معكم ياسر حمد الله من قناة تي في. زي ما شفتوا في عنوان الفيديو إنه في قناة أفلام جديدة نزلت على النيل سات 301 الجديد. القناة اسمها أفلامنا. عشان تعرف طريقة تنزيل القناة وإضافة التردد بالشكل الصحيح، تابع معانا الشرح حتى النهاية، وما تنساش لو نزلت معاك القناة اعمل لايك واشتراك في القناة. يلا بينا نبدأ على بركة الله. خطوات تنزيل القناة: من الريموت كنترول تضغط زر القائمة الرئيسية منيو، هتقلب يمين وشمال في القائمة وتجيب أمر التركيب أو التكوين على حسب البرمجة والأوبشن الخاص بالرسيفر بتاعك وتضغط أوكي. أول ما تخش على قائمة التركيب هتنزل على حاجة اسمها قائمة الترددات. أول ما تخش على قائمة الترددات هتلاقيها معاك بالشكل ده: اسم القمر من فوق نايل سات، ومن تحت الترددات الخاصة بالقمر. من تحت خالص في القائمة هتلاقي 4 أوامر رئيسية هتشتغل عليه: إضافة، تحرير، شطب، بحث. الأوامر دي كل أمر ليه لون معين. الألوان دي بتختلف من رسيفر للتاني على حسب البرمجة والسوفت الخاص بالرسيفر بتاعك. المهم هتضغط على زر الإضافة، هتظهر معاك قائمة إضافة التردد بالشكل دي. القائمة دي مكتوب فيها التردد، معدل الترميز، الاستقطاب. دي البيانات المطلوبة عشان تعمل إضافة لأي تردد. أول حاجة هتيجي عند التردد ونكتب مع بعض التردد ديتي: 12728. 12728. تنزل على معدل الترميز هتخليه 27500. هتنزل على الاستقطاب هتخليه حرف V يعني رأسي أو عامودي، وتضغط أوكي. كده تمام، عملنا إضافة للتردد. هتضغط أوكي تاني على التردد، هتظهر معاك علامة صح بالشكل ده. أول ما تظهر علامة الصح على طول تضغط على زر البحث. أول ما تضغط على زر البحث هتظهر معاك قائمة البحث بالشكل دي. القائمة دي مكتوب بحث الشبكة، هتخليه مغلق عشان ما يعملش بحث في جميع القنوات وياخد معاك وقت. نوع القناة هتخليه مجاني عشان ما يعمل لكش بحث في جميع القنوات وينزل لك القنوات المشفرة ويلخبط لك الترتيب الخاص بالرسيفر، وتضغط اوكي. كده يبدأ معاك الرسيفر يعمل عملية بحث عن جميع القنوات الموجودة على التردد. أول ما يخلص الرسيفر بحث بالشكل ده هيقول لك هل تريد الحفظ؟ هتنزل على كلمة نعم وتضغط اوكي. كده تمام، احنا عملنا إضافة للتردد. ادي القناة نزلت بدون أي مشاكل. قناة أفلامنا على القمر المصري نايل سات. القناة لسه نازلة جديد على على القمر نايل سات 301 على تردد 12729 أو 12728 على 27500. حرف الفي يعني رأسي أو عمودي. القناة طبعا تعمل بتقنية الاس دي يعني التقنية العادية، يعني تقدر تنزل القناة على أي ريسيفر موجود عندك. وبكده يكون موضوع النهارده خلص وشرح النهارده خلص. انتظرونا بكل حصر وجديد. دمتم في رعاية الله، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.